ارجع ارجع. ارجع. للحاصل على 2000 ريال رصيدية. بالمناسبة هذه يا شباب حاب أقول لكم أنه السجان أو عفوا العقيد محمد الفهري أو العقيد الفهري يعلن اليوم انسحاب. بما أن الحلقة جميلة لطيفة حلوة مولعة الدنيا مولعة، يقول لكم العقيد أبو فهري مسموح اليوم ما في سجن. بس بعد ليه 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 يا اخي؟ بعد ما ارسلت له صراحة وطلبته، إيه؟ لانه الفقرة بالنسبة لي اليوم صراحة جميلة وعجبتني. الف مبروك توتر، الف مبروك توتر. لمين؟ مين؟ لمحمد الياسي وماجد نادر. افرح يا فايز، افرح، مبروك يا فايز. لا لا لا. هايم ودمعان عيون مجرحه دابي، لا والله الا يا بندر طالت الفرقة، وانا من اسبابها قمت اشعب ركابي، احياني يما الشمال ونوبل الشرقه، هايم ودمعان عيون مجرحه دابي، ما غير هاجس ونوح ناحت الورقة، من كثر ما بي ما عاد تجمع اعصابي، على هنوفين يا بندر حبها يا رقا، ما مثلها بيت تبيت العات الارقابي، من زينها راحت قلوب العرب حرقا، شفني بعز الشباب وعارض شابي، شفني بعز الشباب وعارض شابي، لا والله الا يا بندر طالت الفرقة، وانا من اسبابها قمت اشعب ركابي، احياني يما الشمال ونوبل الشرقه، هايم ودمعان عيون مجرحه دابي، انا هواوي وشفت المهره الطارقة، اثر الهوى يا رفيقي صدق غلابي، الحب مثل البحر والناس بغرقه، من ينقذ اللي غرق في بحر اجنابي، انا ضحية عيون المهره الطارقة، يا ويل من راح عمره وهو ما تابي، يا ويل من راح عمره وهو ما تابي. طردهم.